وسهلا بالحبايب، كيفكن؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله بخير، طمنونا عنكن. نبلش المقطع بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. راح ننزل game مع team عشوائي طبعا Battlefield، إن شاء الله يكون يعجبكم ال game. ويلا نبلش، ما بدنا نطول عليكم. شكل الحرب نازلة طحن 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 يا شباب. ترتيبنا هون معناته ممتاز. دبابة، هاي دبابة يا والله دبابة. من البيوت تسلقوني، من البيوت الله وكيلكم. يلا يا شباب في حماس، شكله ال game حلو. عامل عصابة يا رب. ضربوك من على الطرف اليسار، يعني على الطرف اليسار. يا الله يا الله. لقد فقدنا الهدف C. فقدنا الهدف. صوتك عايق. قنبلة تخرج، انتبهوا. متكبر. من البيت يا خاين. حصروني يا جماعة، والله حصروني. لك ما أعرف وين بدي أضرب، وين بدي أروح. كيف يا الله، لك هجموا كتير. لك وين ألحق بالقناصة؟ أنا أضرب على هاد ولا أضرب على هاد؟ يا أولادي الذين آمنوا وعملوا الصالحات. نحن في منتصف المعركة والعدو متقدم علينا. My God يا جماعة، ما حكيت ولا كلمة، يعني اقسم بالله ما حكيت ولا كلمة، بس كلات wow، nice game، nice game، اقسم بالله nice game، حماس نار قلع. عارفان وين اروح، وين اضرب. انا معنا، انا معنا. يا جماعة ما فينا نهائيا، صعب هيك، صعب صعب. إنني ألقي قنبلة، انتبهوا. والله العظيم شغله شغله. لا اله الا الله. ماني شايفه، ماني شايفه. إنني أرجع. يا الله شو عليه؟ انا ما معي رشاش، انا صاروا هني بارضنا وانا ما معي رشاش لهلا. ها، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. وين هذا بأرضنا؟ أنا فهمت ليش لأفوت، أنا ليش لأفوت؟ قنبلة حارقة، ضروري أفوت. كلها عم تجيك، عم ترش وعم تاكل قتل. okay okay، ليش أنا عم بعصب؟ يا الله يا الله، الدمار الشامل اللي عم يصير هون. هلا بالبومبكشن، هذا القاعد اللي بالزاوية. هذا انا بعرف بالابراك. شو انحصرنا هلا؟ نحن خسرانين جماعة، عرفتوا كيف؟ نحن خسرانين خسرانين يعني ما في مجال. يا رب والله فاتوا. إنني ألقي قنبلة، كونوا حذرين. كثير ال game كان قوي، بس احنا كمان كنا والله العظيم. بس انا ال team تبعي خلص ما عاد يقدر يطلع، صار حصار يعني شنيع. ما عاد راح يمين ويسار. الرش السريع مشكلة، والرشاش الكبير مشكلة، والشباب عندنا ما عم تتقدم ولا واحد. يلا حصلت خير وانتهى ال game، وان شاء الله يكون عجبكم. يعني عدد كلاتي حلو، 42 في 40 في ثلاثينات في 25، يعني بس ما قدرنا ناخذ ال game بسبب الزحمة اللي كانت. وان شاء الله يكون عجبكم ال game، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.